أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم رب رب المشرق المشرق والمغرب والمغرب مغربي مغربي ربي ربي لا إله لا إله إلا إلا هو هو فاتخذه فاتخذه وكيلا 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 واصبر فاصبر على على ما يقولون ما يقولون واهجرهم واجهرهم واهجرهم واهجرهم هجرا هجرا جميلا جميلا وذرني وذرني والمكذبين والمكذبين أولي أولي النعمة النعمة ومهل ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا زبر پڑھنے رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا